زينة البنات ها هي جات، لالا العروسة ها هي جات، وردة محروسة ها هي جات، لالا العروسة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم جينا لكم انا وفرح بفيديو جديد، ماشي بحال جميع الفيديوهات اللي كنديرو. الفيديو يكون باين من العنوان ديالو، عييت. الفيديو يكون باين من العنوان ديالو، زوين بزاف. ان شاء الله نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهذا الفيديو هذا كيف كتشوفوا غيكون عبارة على واحد المناسبه. هاد المناسبة بطبيعة الحال حنايا معروفين بالزيت التقليدي، alors شنو خصنا نلبسو؟ خصنا نلبسو شي حاجة تقليدية. خليكم معايا، اجيو شوفوا معايا شنو غادي. عندي هاد القفيطن هذا عزيز عليا بزاف، كيجي في اللبسه ديالو غزال، ما فايتش ليا لابساه بزاف، شي 18 مرة صافي هي ما لبستيش بزاف. وهاد ثاني عندي هاد البيض هذا وداخل فيه واحد الصفافر، كيجي مداخم العائلة زوين. هذا ما لبساش كاع بمرة، هذا هو صورت به في العروسة من الحوسة باقيين عاقدين عليه. وعندي هاد الزريق هذا كيعجبني بزاف الصراحة، فايته لابساه ودابا ما عرفتش واش نعاود نلبسو ولا لا. المهم هادو من بين ثلاثة ديال القفاطن اللي باغا نلبسهم انايا لحد الان، باقي ما عرفتش شنو نلبس فيهم، ولكن ما نحرقش المراحل. خليكم معايا وشوفوني شنو غادي نلبس. Let's go. السلام سلام، كي داير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اسمحوا لي على هاد الحالة هادي اللي فيها انايا دابا، يلاه كيف فايقه من النعاس قلت ندير هذا الفيديو هذا. ان شاء الله الفيديو ايكون باين من العنوان ديالو، ايكون فيديو زوين بزاف. ما قدرتش نصور لكم اي حاجة عملتها بحال البارح مشينا حنينا. المهم تبقى شحال من حاجة نخليكم معايا فيها، ما نحرقش المراحل، خليكم معايا. السلام سلام، احنا رجعنا لكم بعد ما كملنا. شو كملنا؟ خطوات تحضيرات الخطوات. كي جيناكم هادي فيها ريحه وهادي انا. المهم خليكم مع الاجواء. انا جيت عاوتاني، حنايا دخلنا للدار. اول مرة غادي تبان معايا ماما في الفيديو، هيا تبان معايا اليوم. يلا 1 2 3 يلا. هادي ماميتا انتم كنبغيو بزاف بزاف. شنو تقدمي الجمهور ديال بناتك؟ الجمهور les fans تاع بناتك كنحبكم بزاف، وشكرا على المتابعة ديال الوليدات وعلى المساندة اللي كتعطيوهم. شكرا. المهم المعلومة، ماما عندها جوج ديال البنات وولدو، انا هي الزوينة فيهم بطبيعة الحال. ما تكذبش عليها. الكاس ما كان بحالو، هذا الكاس حلو، هذا الكاس حلو، هذا الكاس حلو، هذا الكاس ما كان بحالو، هذا الكاس حلو، هذا الكاس حلو، هذا الكاس حلو. إن شاء الله سعدها زيان، إن شاء الله سعدها زيان. صلوا على النبي وزيدوا صلاة على سيدنا. زيان، نغمر بنا سعدها زيان، نغمر بنا سعدها زيان. ان شاء الله سعدها زيان، ان شاء الله سعدها زيان، ان شاء الله سعدها زيان. هادي نادية ديما حبيبي كيتي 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 كيتي. يلا ديري يا ماما، ديري. انا ما كنعرفش ندير داكشي صافي. قوليها ليهم. دوري وجهك، دوري وجهك. نعم غزالة غزالة. ودابا انتهى الفيديو ديالنا، نتمنى يكون نال الاعجاب وشكرا لكم على المتابعة. ان شاء الله يكون زوين وسمعوا صوتنا كيولى وشوفوا كيولينا. المهم معليش داز حبيله غزاله وزوينه بزاف. ان شاء الله العقبة لكاع البنيات وكاع الدراري يلقاو بنات الناس والدراري والناس يلقاو ولاد الحلال. وخلينا لكم على خير، تصبحوا على خير. يلا تصبحوا على خير، تصبحوا على خير.